تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الله عز وجل يقول لمن ابتعد عن ذكر الله عز وجل: ومن يعش عن ذكر الرحمن ماذا يحصل له؟ ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. الذي يبتعد عن ذكر الله عز وجل تلتف عليه شياطين الإنس وشياطين الجن من كل مكان. الله عز وجل يقول: ومن يكن الشيطان له قرينا ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. الذي يكون قرينه الشيطان حياته في ضيق، حياته في نكد، حياته في كدر. الشيطان ما يدعوه، الشيطان لا يدعوه إلى هذه المجالس والجلوس فيها والسماع إلى كلام الله وكلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله عز وجل يقول: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. نسأل الله العافية والسلام. فمن أجل ذلك الإنسان إذا أقبل على ذكر الله يعيش حياة كريمة. الله عز وجل يقول: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. حياة طيبة وإن كان من أفقر الناس. ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد وتقوى الله خير الزاد ذخرا وعند الله للأتقياء مزيد. اللهم اجعلنا من الأتقياء. يا إخواني، الإنسان إذا أقبل على ذكر الله في هذه الدنيا يصبح مطمئن القلب. الله عز وجل اختصرها في القرآن فقال: ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل إيش؟ كمثل الحي والميت. الذي يذكر الله عز وجل قلبه حي وقلبه معلق بالله عز وجل ويعيش في هذه الدنيا في جنة. لماذا؟ لأن الله عز وجل يقول في كتابه الكريم: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. لأن الله عز وجل يقول عن هؤلاء الصالحين الذين أدوا حقوق الله ثم أدوا حقوق خلق الله، ولا يسمى الصالح صالحا إلا إذا أدى هذه الشرطة.
إلا إذا أدى حقوق الله وأدى حقوق خلقه يسمى صالحا. الله عز وجل يقول عن هذا: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. متى تتنزل الملائكة على هؤلاء الصالحين؟ عند أصعب الظروف وعند أقوى الظروف، عند لحظات الفراق، عندما تخرج هذه الروح من الجسد تتنزل عليهم الملائكة عند الموت، ثم تقول لهم تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا بما سوف يكون بعد الموت. لا تخاف يا مستقيم، لا تخاف يا صالح، فإن حياتك بعد الموت حياة آمنة مطمئنة، سوف يختم لك بخير. ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.